هذه شوارع عاصمة تيتريز زانت بالفرسان والبارود وبالسيارات العتيقة وبالحايك الأبيض الذي يخفي بقدر ما يظهر الأصالة والحشمة. ولولا الهواتف النقالة ووسائل التصوير الحديثة لجزمت أنك وقعت في فجوة زمنية سافرت فيها دون أن تدري، لكن ما ترون هي فقط عروس زيرية زفت، وزفت معها تقاليد عاصمة مزغنة والتيتري معا. راكم في عرس المداني، جبنا عروسة لوليدنا زاير من العاصمة. الله يبارك. موسيقى الزرنة والصنعة امتزجت بشكل عجيب لتتيح المسافة كاملة لنساء المدية والعاصمة ليعشن فرحا وتمايلا بمناديل بيضاء لست تفهم أيلوحن بها للمحبوب أو هي فقط مراويح تزيح شيئا من الهم. J'essaie de suivre le plus possible toutes les manifestations qui témoignent du grand héritage algérien. C'est pour cette raison que je suis venu aujourd'hui à Médéa pour assister à ce magnifique mariage traditionnel. هذا العام طرينا ان نديروا تظاهره حول العرس التقليدي المداني وين سميناها تزيريه في المديه، هي يعني عروس من تزيريه جات تتزوج في المديه، ونشرحوا فيه التقاليد اللي تدور حول هذا يعني النوع من الزواج وكيفاش يكون والحفل الزواج. عروس بيضاء حلت على بيلك التيتري، حمامة بيضاء أسعفت الحضور بشكل مستعجل إلى زمن التصدير والطبق والحياء، كل شيء كان معدا من قبيل الصدفة أو التحذير ليكون كل شيء جميلا كما المشتهى.